السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من أحلى وأجمل الكيكات كيكة الزبيب، كيكة تحفة جدا، طعمها حلو قوي، خفيفة جدا وطعمها مختلف بجد. هي المقادير الكيكة بتاعتنا، بس الزبيب بيدي لها طعم تحفة تحفة تحفة. كمان جميلة جدا، السوا بتاعها تحفة. آه، الطعم مختلف، طعم جميل جدا. انا بجيب الكيكه اللي بالزبيب حاجه صغننه قوي كده، تبقى عامله 15 جنيه. بصوا، انا عايزه اقول لك ان القطعه اللي انا طلعتها دي قدها مثلا مرتين ثلاثه. يعني هي حلوه جدا جدا، خفيفه قوي وهشه وطعمها حلو، واحسن وانضف من بره 100 مره. كيكه كل يوم مع الشاي، مع القهوه، مع النسكافيه. احلى واجمل كيكه. شايفين الهشيان بتاعها؟ تحفه تحفه تحفه. ان شاء الله هتجربوها وهتعجبكم جدا جدا باذن الله. بصوا، انا مش قادره اقول لكم دي فظيعه ازاي. يلا بسرعه نشوف المقادير. اول حاجه هنقول بسم الله. اول حاجه هنحط 3 بيضات. تمام. عايزه تعملي اكبر من كده او كميه اكبر من كده براحتك، مفيش اي مشكله خالص. 3 بيضات هنحط عليهم معلقه فانيليا كبيره. عايزه فانيليا برضو باودر براحتك، مفيش اي مشكله. اهم حاجه والاساسي معلقه خل كبيره، علشان بتنقل الكيكه في حته تانية، وكمان الطعم ما بيبقاش ريحه زفاره ابدا. كوبايه لبن، كوبايه الا ربع، كوبايه قصدي سكر، كوبايه الا ربع من الزيت. عايزه تعمليها بزبده مفيش اي مشكله، بس انا بحبها بالزيت اكتر، بيبقى طعمها تحفه. اهم حاجه يكون زيت نضيف، زيت ذره بقى، زيت عباد براحتك، اهم حاجه يكون زيت نضيف. تمام. هنحط كمان آه كوبايتين ونص من دقيق، عليهم كيس بيكنج باودر، رشة ملح صغيرة، وهيبقى عندنا كوباية اللبن هنحط مثلا نصها، وبعدين هنسيب الباقي لحد ما هنشوفهم هتحتاجهم ولا لا. وهي اكيد ان شاء الله هتحتاجهم، لان هي هتاخد كوباية لبن كاملة. تمام. انا ممكن اقول لك حطي الزبيب مع الخليط مع الخليط ده ونقلبه، بس هيقعد في القاع بتاع الصينيه، وممكن يتحرق. فلما بيبقى من فوق الوش بيبقى تحفه كده. احنا احتاجنا كوبايه اللبن. تمام. هنضربهم بقى كلهم لحد ما تشوفي الصوم كده. على فكره معلقه الخل بتخلي الكيكه هيشان وطراوه تحفه. تمام كده خلاص. ودهنا كمان الصينيه من الزيت، مش دهناها اي حاجه تانية، ولا زبده ولا سمنه ولا حاجه، انا دهناها زيت. فان شاء الله هتعمليها بالطريقه دي هتعجبك جدا، وسهله قوي قوي ومش صعبه. كوبايه سكر، 3 بيضات، كوبايه الا ربع من الزيت. تمام. معلقه خل كبيره، معلقه فانيليا، شويه ملح صغيرين، كيس البيكنج باودر، وكوبايتين ونص من الدقيق. حطيهم بقى في الصينيه كويس جدا. رج الصينيه كده، حطي عليها الزبيب من فوق الوش. عايزه تحطي الزبيب من جوه، اعمليه بشويه دقيق وحطيه من جوه عشان ما يبقاش في قاع الصينيه ويتحرق. تمام. بس انا بصراحه هو كان تحفه من فوق الوش، وكان طعمه جميل جدا جدا جدا. خلى طعم الكيك اساسا طعمه في حته تانية خالص يعني. هنحطها الفرن من 30 دقيقة ل 35 دقيقة، مش هتاخد أكتر من كده. أهم حاجة تكوني أول ما ابتديتي في الكيك تكوني أنت مسخنة الفرن. تمام. طبعا إحنا متعودين إن أنا بقطع الكيكة وهي سخنة، فبصوا بتبقى فظيعة فظيعة فظيعة. جربيها وصدقيني مش هتندمي. بصي، طبعا الفتحات بتاعتها دي، او ان الكيكه تفلق منك كده، دي كده معناها يعني الكيكه بتاعتك ناجحه جدا، مستويه كويس كده. اهم حاجه ان انت تكوني مولعه الفرن قبليها، هتديلك السوى اللي انت عايزاه. وتحطيها من 30 دقيقه ل 35 دقيقه، مش هتاخد اكتر منك من كده في الفرن، على درجه حراره 180. تمام. بص بقى هي شكلها عامل ازاي، فظيع فظيع فظيع. بص بقى هوريكي من جوه كده بعد ما قطعتها، شايفين عامله ازاي؟ فظيعه فظيعه، طعمها حلو جدا جدا جدا. ان شاء الله تجربيها وتعجبكم. اقول لكم في رعايه الله، مع السلامه.